الخوت السلام عليكم. وقفت في هذه السقاية هذه كتواجد بين مركز واد جديدة ومدينة فاس. غادي نعمر شي ماء غادي نشرب. بسم الله. وهاد la vidéo هذا غادي ندعى مع السكان اللي تيكونوا ساكنين جنب الطرقات بحال هكا وتيديروا هاد السقايات وتيديروا خابيات قرابي ديال الماء. راه عندكم واحد الاجر وواحد الخير كبير. انا كدراج كون هكا غادي في الطريق بالخصوص في فصل الصيف تيسخن ليا الماء دغيا وتلقى شي سقاية شي قربه ديال الماء فيها الماء بارد وكنشرب وتنقول الله يرحم والدين. السكان اللي تيديروا هاد السقايات والقرابي والخابيات ديال الماء، شحال من واحد مسكين تيكون غادي في الطريق وعطشان وباغي يشرب وتيلقى هاد السقاية هادو تيوقف وتيشرب. الناس اللي كدير هاد السقايات على الطريق راه عندكم واحد الخير وواحد الاجر كبير. وكما كتعرفوا راه حنا في بداية سنة 2026. بغيت هاد السنة هادي ندخل عليكم بالصحة والسلامة وشي رزيق زوون، والله يحفظكم ويحفظ لكم الوليدات ديالكم واللي عزيز عليكم، والله يبعد عليكم ولاد الحرام وينور الطريق ديالكم. واي واحد دير لنا متابعه في هاد الصفحة هادي وكيتفاعل معنا تعاليق زوينة لايكات، والمتابعين الزوينين اللي دايرين لنا متابعه وكيتفاعلوا معنا، بغيت ربي سبحانه وتعالى في هذه السنة ديال 2026 ندخل عليكم بالصحة والسلامة وبشي رزيق زويون، واللي مريض الله يشافيه.